بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. وأشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. رضيت بالله ربا. رضيت بالله ربا. وبالإسلام دينا. وبالإسلام دينا. وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. وبمحمد رسول ونبي. الله أكبر.